مرحبا فيكم، معكم اسامة و جلال كلاش. المهم رجعنا لكم فيديو reaction جديد. مثل ما رجعوا ملوك الكلاشات ديدين وتراب كينج بلشوا ببعض، نحن رجعنا ملوك الرياكشنات. المهم يا جماعة، بالفترة الاخيرة في الراب الجزائري بلشت الكلاشات، بلشت حروب. طيب اعطينا رايك باللي عم بصير بين ديدين وتراب كينج. اللي عم يصير شيء كثير حلو، مستمتعين لانه شوي هذا بنزل clash على هاد، شوي هذا بنزل clash على هاد. بدك اعطيك رايي الشخصي انا؟ بس انا ما لا مع هاد ولا مع هاد، انا مع اللي بيعمل مزيكا clash. أحلى. احلى. انا رايي بعد اخر لقاء بيناتهم اجتمعوا ديدين ودي بلاك وتراب كينج مع بعض، هون من هالنقطة خلصت، فضت المشكلة بيناتهم، بس اللي عم بصير وبوقتها حتى ديدين نزل صورة مع تراب كينج وقال ودي بلاك. خلصت المشاكل ودي بلاك، وطلع آه نيمار والله. رجع شعلها نيمار. انا بغض النظر عن المشكلة، بس هذا الزلمة ما بحبه لا بالراب ولا بغير شيء. كشخصية كإنسان ما بحبه. ما بحبه. okay. انا سمعت له مرة track او تراكين. انا برأيي بعد هديك القصة فضت المشكلة، واللي عم بصير كله متفق عليه. بس دراما حلوة، يعني زب عليك قال لك دراما مو حلوة، دراما حلوة، المهم انه عم نسمع شيء حلو شيء. ليش؟ لأنه كل واحد فيهم أكيد كان محضر له كم أغنية وما بدهم يحرقون. مثلا دي بلاك شفنا أغنية رأسا نزل clash على ديدين، وشفنا كمان تراب كينج هلا نزل clash، وبنفس هذا. الوقت ديدين دي بلاك هاي gang. الأول راح يكون رد ديدين مين على نزل ال track اول؟ ديدين ما؟ لا نعم. تراب كينج. يلا خلونا نسمع هلا على الأغنية، let's go. 4 أيام للأغنية 1,800,000. ترند. والله تراب كينج، من 4 والله أيام من تراب أول على كينج. الترند. okay هذا هو ال clash. انا مشترك بقناته، ما راح ارجع لكم السيمفوني كلها. سيمفوني كينج اسم الاغنية، صعب القراءة. هيفي وايت دون اكس، هذا المنتج يمكن. let's go. هيفي وايت. رجالي على هذا ابو شوم، منظره لا يوحي بالخير. شكله كله جايب الناس عضل عضلات وهيك وعساس. تراب كينغ صنديد كل سمانة عدو جديد. أوه. بلاني ناكل فيت كلاشيتو ولا يغيط ابريت كاش نحيلو صديد ما يشقاش. يو. دخل ديزويت الخطرة هادي. تراب كينج صنديد جايبها بال old school القديم، يعني تاع الاجانب. تحس هيك عم تسمع اغنية من يوم GTA سان اندريس. تن تن تن. والله بداية مبشرة في الخير، بداية clash مبشر من أبو التوت. يشقاش ندخل ديزويت الخطرة يو. هادي ماركي من بعيد. شكون فيك ندز ونبدا نهز غوريلا عنده fan base وانت عندك fan buzz. وليدات العاصمة العزاز يمثلهم لي دار غاز ماشي زن قلاوي ماشي حديد وانساز empty single نغلق به لي. قلقل، بلش بالقلقلة. اكيد ما رح نشرح لكم ايش عم يقول لانه مفهوم. يمثلهم في العاصمة وهو ما بعرف ايش. طيب ثواني، ليش يعني هو هي حيطة هاي الأبوة أنا ما أحط مثلها، هي قريبة منا. هي تبعت اليهود. ما نحبش اليهود. اسامة اليهودي. single نغلق به les grandes gueules نستنى. يو. يلقاكي باش نيكو شغل ستيفن سيجل دراهم يشرو لي في ماشي الخصايل والنيف ماشي كي عندك لي صفق لك محسوب. ايه كي خلاص يا زلمة، عم نقول لك الكلمات مفهومه. خلينا نستمتع شوي. انت ما ضروري تخلي العالم تستمتع كمان بالفاظك السيئة. طيب اذا هو عم يلفظ الفاظ سيئه يعني غلط اذا عدتن وراه انا؟ هو رابر، انت ما شغلتك تلفظ هيك كلمات، بس تعمل غنية يا اخي. اقلقل بالقلاوي. ماشي كي عندك لي صفق لك محسوب تربح ال beef. إيه. كيما حب عنده مين يصفق له. لا انت تربح انت تربح ال beef. ال beef. لا مو مين، شلون واحد بقولها هي؟ لا مو مين ما كان، لا مو هيك، لا مو مين ما صفق لك يعني ربحت ال beef. السورية بس طلعت شوي مقلقلة. لا شغل ستيفن سيجل دراهم يشرو لي في ماشي الخصايل والنيف ماشي كي عندك لي صفق لك محسوب تربح ال beef. وكيما يوا. حب نصرفها له في الشارع نتلفها له عندي وحش الخفاء واللي بانت له نخطوها له jamais نرجريتي نصيب. في الشارع نتلفها له. خليها في مكان خاص. تراب كينج من اول ما بلش حرب مع ديدين، مو قبل ديدين كمان، هو من زمان قوي بالكلاشات. بعد ما بلش الحرب مع ديدين بينت قوته بالكلاشات. يا زلمة مو غنية هيك. ترون عم تحكي من إيه اعظم الاغاني هي، ما إيه دخل على في زمان ديدين. ديدين يا زلمة. ما دخل في ديدين هي ترون. okay، هي طيب. سكن صاحبه هو وديدين. jamais نرجريتي ناسيومي عندي respect تاع بلومي البلايص اللي نمشي فيهم انت تتخبى بال fumée في اليوتيوب طايح star فصف الرجل عس الحوايج واش جاب الطرشي للحار les punchs بالقنطار. ترجي للحار. ايه يعني انت عدت الكلمة اللي قلتها انا؟ اللي قالها تراب كينج. Fucking hip hop star، رابي بالعكازة والسيجار، يدك في l'anaconda، ما تحمينيش اللوندا، تمشي بال sécurité، انا برا عندي بوندا. يدك في الاناكوندا. الاناكوندا هي الافعى. هلا فهمت. انا ما فهمتها. يدك في الاناكوندا معناته فوبيا. قال يدك في الشيخ، هلا هذا يدك في الاناكوندا. ما عم تفهم؟ لا. طيب اشرحوا له اياه، لانه انا ما بدي اخسر في الهدرة. في الاناكوندا. يدك في الاناكوندا. ايش في شيء هيك مثل الاناكوندا؟ فاهم؟ لا. برا عندي بوندا، قود بيك بيسيو كي تاكي زنقلاوي، نعرف غير زنقاوي، zone تاع شراقة وبوشاوي في عام الشر. في هون punchline هيك للعظم. قود بيك بيسيو كي تاكي زنقلاوي، نعرف غير زنقاوي، zone تاع شراقة وبوشاوي في عام الشر يسمانو. نعرف الزنقاوي بس تاع هذا اللي حكى عليه، انا ما بعرفه صراحة. خلص كملنا بل ما يدك في غير مكان. مش بعجلي داي الطلاب، بابات الزوالي ما ياكل الصاروخ الحلاب، قوة الحساب يسيبورتي القحاب وقوم لوط، نقول على قدرك ونزيد على les affiches تاع ال vote نكتك. ما يسبورتي غير قوات. غير القحاح وقوم لوط. كان في ال 106 قوات يعني بالموضوع. قصده بال line هاد كان في قوات كمان. يا اخي هذا ال clash فيه شغلات فوق ال 18 ما هب ودب. هو ال clash كله فوق ال 18. يعني من هلا الاطفال والنساء بلاهم يدخلوا على ال clash. زيد على les affiches تاع ال vote نكتك ب clash اللي تتشف بيدك في استوديو تهدرف، ما ندير والو صاحبي ترخف، ديكتاتور كي تشوفني قرطف، كي نبدا نقصف غير بشويه صرف ندير لك الصف، راب في الشارع وفوق البيت تاخد الكف، كيما نطير نطير معاك، راب ولا قباحه ولا شوف فوق انت البيت تاخد معاك الكف. الراب تاعي. يا اخي من اعظم الكلاشات ال old school اللي سمعتها هالسنه. يا اخي عظيم، ما بتسمع ال punchline ات، ما بتسمع القوافي، ما بتسمع ال beat اللي عاملين تبع الجانجات. جنجات. Okay كملنا. جاتناك الراب تاعي وين يبان غناك، génération Notorious B.I.G. ماشي Lil Pump، ماشي la même catégorie، I'm the heavyweight champ، كي نبدا نكيكي نفيكتي نديرلك ديكتي، من عباد كيما ندير راب نديزانفيكتي، مستوى محدود zéro technique. مستوى محدود. Zero technique. اختلف انا معه شوي بهالنقطة، لانه يعني التكنيك عند ديدين. هو تقريبا من الناس اللي عندها تكنيك رائع ديدين، وحتى تراب كينج خاي لما بيمشي على ال beat دمر. هو بالاخير clash. اثنين عظماء عم يكلاشوا بعض. الافضل طبعا الجمهور راح يحدد. ديزانفيكتي مستوى محدود zéro technique، comptable old ولا trap كرز عليك فوق ال boom bap، ومشي rappeur في les memes دايرينك حديد، وان قلتها لك في الكوديين كافي ما تفهمش المعاني. انا مالي رابر تاع ال memes، عم بيقصف ديدين لانه دائما بحطوه في ال memes. ايه قلت لك اياها بالكوديين بس انت ما بتفهم المعاني. ما تفهمش المعاني لما نفرشك الشعب كامل راهو بيك فايق، عام وانت توجد في البوم نيكو في زوج دقايق، عاطفو معاك ال féministe شغل فيوليت مين. صار لك سنه عم تعمل البوم وانا زوز دقايق. حلو حلو line عظيم. يا اخي هذا تراب كينج منين عم تجيب الكلمات تاعه؟ انت الصعوبه وين؟ تمشي على لحن، مو تصف كلمات صف، لا سهل تصف الكلمات، بس تختار كلمات قوية تمشي عليها بال old school وبنفس القوافي كمان. هون الصعوبة وهون ابدع تراب كينج في هذا ال clash. ال féministe شغل فيوليت mineur، يسمعوك نقوشة و les couleurs، يسمعوني les dealers، حبس خراك صاحبي je t'en supplie جاي تقابلني. أنا لازم اختلف مع تراب كينج في كل الكلمات اللي عم بقولها. يا نقيش. جلال لا تمنيك. انت تسمع ديدين ولا لا؟ معناتها كمان الحكي موجه لك. انت ما سمعت. هاي كلمة ما منيحة. بعرف. بتعرف؟ Okay. بس هي عم يكلاش الجميع هذا تراب كينج، ما عنده مزاج. هو كان يسمعه يا زلمه الغنية معه، شلون يعني هيك زبطت؟ خلينا نكمل. خلص كلاش على حاله كمان. Je t'en supplie جاي تقابلني ب clash refrain كبير على الكوبلي، انا تاع feuilleton جابوك في سيت كوم، رسول قوادة طالع بال piston fiston بيني وبينك يا ربي. كاين distance، باش تعيش حياتي لازم تكون résistant. حسيت في هون لمسة أمريكية انضافت ولا؟ حسيت شي رابر أمريكي عم بغني هون لما عملت تنت، اسمع. انا تاع feuilleton جابوك في سيت كوم، انا تاع feuilleton جابوك في سيت كوم، يو. بالرخص والقوادة طالع بالبيستون يا. فيستون بيني وبينك كاين distance، باش تعيش حياتي لازم تكون résistant، عيوب ال corps تاعي نقدر لازم تعيش حياتي تكون ايش؟ Distance. يعني مختلف، ما بتعرف كلمة انجليزي. عيوب ال corps تاعي نقدر نصطدم بقماش، اما عيوب المخ تاعك يتعراو في اول نقاش. صاحبي قبل ما تغلط عيوب المخ تاعك تتعرى باول نقاش. لازم نسمع رد ديدين. اذا ما نزل ديدين هيك clash بهذه القوة، خلص انا راح اعلن انضمامي لجيش تراب كينج. نقاش صاحبي عم قبل ما نستمتع. تغلط لازم تفهم dialogue. مريض بيا حاب نداويك، انا ماشي gynécologue. دامي تبان تخشى تبعني ترشا، ال clash تاعي nucléaire وتاعك تشا. طالع بالفرشه اجي نعطيك رشه وقود سير تمشى. دايس خلاف les coulisses كتر من اللي يتعشى. ني حراق، حرق، حرق الجبهة. انت هون وقفتها بكلمة يعني. انا مشان ما العالم تنتبه على الكلمة. طيب والله مخ. نيفك تاع بلاستيك يضل يطيح راح وما ينضر، نيفي تاع زجاج واذا طاح خطرة يتكسر. انا شخصية ثابتة، انت غير سحابة وفايتة. ديدين canon دير ال zéro في وسط الواحد والستة. يا سلام، انا شخصية ثابتة وانت غمامة وراح تروح. دير ال zéro في وسط الواحد والستة. وسط الواحد والستة. واحد وسط الواحد والستة. يعني ثلاثة. مور هاد ال clash صاحبي what you gon' say؟ وسط الواحد والستة رقم ثلاثة، واحد اثنين ثلاثة. اوه، هذا اللي باول فيديو اللي عم بقول لك عليه ابو عضلات، طلع شغلته break dance. فكرت بس هيك مشان يستعرض جسمه ابو الوشوم. okay، اول track عظيم. خلصت؟ وقفناها كتير. I'm the heavyweight champ. لا شوف، امريكي، هذا امريكي. هيدا عالم امريكا. هذا ما عرفت ايش شغلته بالفيديو بس. يعمل هيك. شرح مرة كمان تريكو هو هذا، يعني مثل انه وجاهه. clash. بصراحة اذا ما سمعت رد عظيم من ديدين انا هلا مين نزل اول؟ تراب كينج هاي راح تكون اول reaction، راح نحط ال reaction الثانية. المهم هلا هذا كان كل شيء لليوم، اذا عجبكم الفيديو حطونا. لا ما كان كل شيء لليوم. okay، في معناتها اغنية ثانية راح تسمعوها.